انا لا تبدل السيف. السلام عليكم شباب، معكم ناصر عمران من Desert Dust Gaming، واليوم بلعب وياكم لعبة ني. دقيقة، وايد حار، ببدل ثياب. 影分身の術。 اني لابس خيمة. المهم بلعب وياكم اليوم لعبة ني، وبشوف اذا اقدر احصل بوسة او اشياء ورايكم صعوبة اللعبة. بس حطوا في بالكم ان الصعوبة مو نفس ال demo اللي نزل، اشكره سووه وايد صعب، لان في النهاية في DLC تحصلونه ببلاش اذا كملتونها، فاكيد بيسوونها وايد صعبة لان ما يبوكم تحصلون DLC ببلاش، يبونكم تدفعون حق DLC. بس اللعبة طلعت سريعة واسهل من ال demo بوايد، حركات وايد عجيبة، وصدق تحسون انكم ساموراي، هاي شيء وايد عجيب. يلا بس يلا نلعب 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 نلعب. زين، نفس ما تشوفون هذا هو البطل. طبعا انا بطل، هاي شيء بط شبدي صدق في اللعبة نرفزني، ان البطل اجنبي. ليش ما خلوه واحد ياباني وخلاص شيناوي؟ ليش اجنبي؟ ليش؟ هاي اللعبة المثالية حق الساموراي، لعبة مثالية حق الساموراي مخلينا اجنبي ليش؟ يعني ما ادري من امريكا او ايرلنديا او اسكتلندا، ما اعرف صراحة بالضبط. يعني يصير الحين لعبة بدو، خلون لكم واحد انجليزي، لعبة بدو شيف يعني في الصحراء وكلها قبايل وهالسوالف، يخلون لكم واحد انجليزي، شنو ما مسخرة، ما يصير. المهم بالضبط نفس system Dark Souls، هاي هو شو يسمونها، ال fire، bonfire اللي في Dark Souls نفسه بالضبط. هني نفس ال checkpoint، هني تسيفون يعني تسوون level up وهالسوالف، واذا تموتون ترجعون لاخر واحد يعني فعلتونه. عندكم stamina فوق نفسه، تشوفون البار، اذا اطق تشوفوا ياخذ من ال stamina. عندكم ثياب تقدرون تغيرون، وال stamina مالته بعد تقل اسرع اذا لابس شيء ثقيل لانه يتعب، فتحاسبون حق هالسوالف ويا الطق ويا ال dodge. فايه كأنها Dark Souls في ايام الساموراي، يعني شنو نبي اكثر؟ في ثلاث ستايلات، style من تحت ال low stance، و style medium هاي في الوسط، وهاي ال high. ال high يكون ثقيل بس طقات يعني تعور اكثر. ال low طقات تجي من تحت وسريعة بس يعني ما تعور كثر ال high. وعندنا ال medium اللي هاي المعتدل، يعني هاي اغلب الوقت العب في هاي، يعني طقات زين يعني متوازنة. هاي نفس ما تشوفون الشيء الازرق، اذا مثلا طقيت بسرعة طقيت، لا انطر شوي اطق R1 بسرعة ترجع ال stamina. يعني مثلا الحين تشوف قاعد اطق، ما طقيت R1 ياخذ لها وقت لما ترجع. الحين تشوفوا بطق R1 عشان يسحب ال stamina مالته بسرعة. وين هذا؟ ادري في واحد هنا، وين؟ يلا موت بعد، شو ما مت؟ راح اشنقله. المهم شوف. في عندي سلاح الثاني هذا الصنقل، حلو هاي انه يطق بعد، تشوفوا انه مسافة بعيدة. يلا رقضة السمو، ناي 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 ناي، دزه طيح، bye. اوب هاي واحد. تصفى هالخفافيش. وفي باتمان، وين باتمان وراهم؟ ما بيطلع بعد باتمان. انا الحين بسفه ل Drane Common، بروح بسرعة ارجع اخذ ال souls مالي، او ما ادري هني ايش يسمونهم نسيت. ال souls اللي هو اذا اذبح شخص يعطوني هي امريتا، هني اسمه كنا امريتا او امريتا، ما يهم. بروح اخذ الهاي مالي، وين؟ بو هاي المشكلة بتشردون عنهم يوكم من ورا الكلاب. خلاص ذبحني خلاص. انا ما حاط ال health، انا ما حاط ال health. تعرفون شنو بسوي له؟ صد! صد! مالي راحوا، ال souls مالي راحوا. أوه. اخذت ال souls ماليني. wow، بسيده في كبده. لا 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 لا، والله راح شو طقه واحدة شالت ال health كامل عاد. روح لف جهنم تاخذك. اوه شنو هاي؟ خسارة اروح للحين هاي. انا اشوفها من هني فوق وايد عود، من قريب شلون؟ غزها في عزقته. ايوه وصلنا auto save. فالمهم بطيء هو. فالحين المهمة الأخيرة بنروح لذاك اللي ذاك الجاموس العود ونخلص الفيديو إن شاء الله. شوي بوب. أي ياك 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 بروكي. لا صدق قبيح. ايوه انا هالدود اللي يجونها من ورا هاي يخربون علي. ليش؟ يعني تشوفني ريال بريال قاعد نتهاوش تخرب علينا. طا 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 واحد ثانية. طم السحبة السريعة. انت يا اليهودي، انت يا الكلب، يا الجاموس، يا اليهودي الحقير. شنو هاي؟ بق. عيني. يبا. هوك. لا لا طمعت طمعت. شوف هالطمع، هل يسوي فيكم الطمع؟ لا احمر كان المفروض يتعور. غش كان. غير حركاته. قصص في قصص. شوارما extra spicy extra mayo. كنت ترى هناك. ايوه طقه طقه شي بس ما مشى. bye. اوف هاي كان اللعب شباب حق اليوم. اتمنى عجبكم الفيديو اللي لعبنا فيه نيو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون هالاشياء اللي هني ونشروا القناة، نحتاج دعمكم. اذا بعد تبون اسوي فيديو ثاني حق هاللعبة قولوا لي في الكومنتات تحت، اعطونا اقتراحاتكم. واذا تبون مراجعة بسوي لكم، يعني اذا تبون مراجعة، بس يعني نفس ما اقول لكم اذا بسوي مراجعة تطول شوي اللعبة لان طويلة اللعبة اكيد بتكون، تعرفون هالالعاب وايد يطولون. فاي بس هاللي عندي حق اليوم. يلا مع السلامة، نشوفكم في فيديو ثاني، للقاء.